راني رجعت ليكم ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. رجعت لكم اليوم بفيديو جديد، اون غوسيت خبز مقطن بزاف هايل لرمضان ودي فخيت بلا زيت. بون كيما همش كامل يلقاو الزيت، دونك اللي يحبوا لي فخيت ديروها في الكوشه. وعطيت لكم غوسيت بزاف شابه وتجي بزاف بنينه وتعجبكم. اذا عجبتكم هاد لا فيديو ما تنساوش تبارطاجيوها وديروا دي جيم وتتابوناو لاشين تاعي وتفعلوا لا كلوش باش تشوفوا لي فيديو جدد اللي راهم جايين في رمضان وتحضيرات رمضان ان شاء الله. عفايس بزاف سامبا راهم جايين وسهلين تاني، دي غوسيت تقدروا ديروهم فاسيلمون. ونخليكم على غوسيت لعجينة الخبز. نسحقوا 250 غرام فرينة، نسحقوا مغرف كبيرة خميرة، مغرف كبيرة سكر، مغرف ملح صغيرة، أعشاب منسمة ولا لي زيرب دو بروفونس، ونسحقوا 2 مغارف زيت زيتون ولا زيت عادية كيما حبيتو. ونبداو نطموها بالحليب، كاس حليب تانيت. واذا ما كفاك دافي واذا ما كفاكمش الحليب تقدروا تكملوا بالماء. انا هنايا هاوليك الحليب كفاني ما كملتش بالماء. ومن بعد تخلوا هذيك العجينه تتلصق شويه وتروحوا تزيدوا لها 20 غرام مارغرين ولا زبده. انا هنا استعملت زبده الحره هذيك تاع لوغ باك اللي هي تتباع في لي سوبيرات ولا اي زبده حره تجي خير. تخلي لكم الخبز تاعكم طري حتى الغدوه، من داك يومين هكذا كيبقى طري. هنا نبقى ندخل في هذيك المارغرين مليح في العجينه حتى هي ترجع لي العجينه طريه، ترجعها لي ليس، ما تبقاش هكايا من هذاك الاثر تاع الحليبيتو. ومن بعداتك هنايا جاتني شويه بزاف تتلصق، يعني درت 20 غرام تاع مارغرين جاتني بزاف. ديروا واحد 15 هكاك في 250 غرام. هنايا جيتي اوبليجي نزيد لها رشه تاع فرينه جوست باش ما توليش تتلصق، هذا ما كان، وتبقى طريه. فوالا، ونخليها تريح تخمر من ساعة غير ربع حتى لساعة على حساب الحال. إذا كان عندكم الحال سخون تخمر نص ساعة ما تزيدولهاش. وهنايا هاي ليك وريت لكم هذاك الهوت دوغ تاع بلاط حنحشي هاد الخبيزات بها. سينو الا ما حبيتوش ديروا هاد الهوت دوغ تقدروا تعمروها باي حاجه، بصل اللي جات عندكم ديروها. فوالا، نغطيها ونروح نوجد لي فخيت تاعي. تحقوا بطاطا تقطعوها موين، ديروا لها اعشاب منسمه، عكري، فلفل الكحل، ملح ولا موطارد. هنا اللي تخليها فري طريه لداخل ويعطيها غو سبيسيال، باسكو اي بطاطا ما تتقلاش ما تجيش كيما الكوتا المقليه، لازم تزيدوا تنسموها. وهنا الا ما عندكمش اعشاب منسمه تعوضوهم غير بزعتره تكفي. وهنا تروحوا ديروهم في بابي كويسون، تحطوهم حبه بحبه تستفوهم. هنايا جيت نوريكم هذا البابي الوافي، نقول لكم بليك هذا ليميتاسيون تاع وافه فريمون يلصق وماشي كاع مليح. يعني هاد البطاطا راكو شفتوها فيها الزيت وهكاك، وكاين حبات لصقولي هادوك اللي كانوا رقاق بزاف يلصقوا. دونك نتوما هاد البابي غير ايفيتيوه، ميم في لو غاتو ما يخرجوش ويفسد لكم كلش. دونك نتوما ايفيتي هاد لا مارك الوافي، سورتو هاي اللي كاين هنا تبان خليتها اكسبري باش تشوفوه وما ديروش الغلطه اللي درتها انا وشريته. حتى ني ما فيهش بزاف، فيه غير 5 متر، الاخرين يجوا فيهم 10 متر. دونك خسرت دراهمو وجهدو غير ما كان له. هنا نحطها طيب في الكوشه على درجه 240 مدة ساعة غير ربع أنا شدت لي. هنا هاي لك العجينة تاعي خمرت، قسمتها على 6 ورحت درتها اوفال. علاش خيرتها اوفال؟ على حساب الهوت دوغ هاي اللي كيما نوري لكم هنايا في الاخر دايرينو شغل اوفال طويل، حبيت نخرجو هكاك الشكل. نتوما تقدروا ديروهم مدورين ولا ورده ولا اي حاجه حبيتوها. انا مارفه هاد العجينه نخدم بها لي برغر ولا لي ميني برغر في رمضان، تجي بزاف هايله. وراني نبارطاجي معاكم دي غوسيت في رمضان تاع العجائن اللي نديرهم يجوا بزاف هايلين. مام هاد الخبز جاني بزاف مقطن. هاي ليك هنايا استفتو. هنا رحت نطيب لي هوت دوغ تاعي، فوالا يجوا بروتيجي. تروحوا هنا تنحوهم هذاك البروتاج وتشقوهم هنا المقله تاعي درت فيها شويه زيت، وتروحوا هنا تفتحوهم في الوسط باش تدخلهم طياب. واذا ما حبيتوش هاد الهوت دوغ نعطيكم طريقه تاع الدار. تروحوا تحكموا دجاج مرحي ديروه في بابي سيلوفان، تبلو قبل تبلوه بشويه توم، خردل، موطارد يعني هي الخردل، والثوم والعكري، توابل الدجاج، فلفل الكحل، ملح، كمون وراس الحانوت. وهنا هاد الهوت دوغ اللي تشروه لازم تقعدوا تقلبوا فيه، تحمروه نتوما من كل جهه. اذا ما عندكمش هذاك اللي تقلبوا به، فوالا هاي ديك الطريقه، حركوه
وهو يتقلب وحده. سينو تقدروا ميم تشويوه في الكوشه، تقدروا ديروه على الفحم كيما حبيتو. انا حبيت نسيي هاد لا مارك بلاط باش نشوف اسكو كيما تاع الحوانت. نو ما تجيش بزاف قاصحه بالموطارد اللي يديروها تغم هكذاك. تاع برا ما عجبتنيش، مي هذه عجبتني. التوابل تاعها ايكيليبري بزاف مليحه. هنا رحت نباديجوني الخبز تاعي، درت له حبه بيض ودرت له شويه قهوه. فوالا هاي ليك طلعتها من البخاس، خليتها تبرد ودرتها له. ومن بعد نشبحه بشويه جلجلان وتخلوه يطيب مدة 4 ساعة داخل الكوشة مشعولة من الفوق ومن التحت على أعلى درجة. أنا عندي أعلى درجة هي 240، وكان الفور تاعي سخون مقبل، يعني ساعة غير ربع وهو يطيب لي في البطاطا. من بعد دخلت في هذا الخبز طاب لي تمتم. و... وهنا إذا حبيتوه يجيكم فارغ كي تنفخ تبلاطيوه هذاك الخبز تاعكم. فوالا هنا فتحته شوية من الفوق، وهاي ليك البطاطا كيفاش طابت لي. والخبز تاعكم كي يخمر المره الاولى كي تشكلوه خلوه يزيد يخمر، يزيد يخمر مره واحده اخرى 15 دقيقه باش تدهنوه كامل. هذه نسيت ما قلتها لكمش. وهاي ليك البطاطا كيفاش خرجت لي، وهاو لو هوت دوغ كي طاب كيفاش جاني. ابخي رحت نعمر به الخبز ديالي. هاي ليك البطاطا كيفاش تجي من داخل، قسمت لكم وحده دوك تولي تبان بيان. هنا ماهيش تبان، دوك تجي اون اوتر تبان فيها مليح كيفاش خرجت. تجيكم برا مقرمشه والداخل طريه. اذا الفوق تاعكم يحرق من الفوق غطيوه بابي كويسون. البطاطا تاعكم نص طياب، هي غير تلحق نص طياب من التحت تشوفوها نص طياب. افتحوا عليها من فوق باش تديكم التحميره تاع الفوق. يعني اذا الفوق تاعكم فريمون بزاف يحرق لكم الحاجه، كاين دي فوق تكون الحراره تاعهم عاليه بزاف. فوالا هاوليك الخبز ديالي كيفاش خرج هنايا. كان سخون ما قدرتش نرفدو، يا ربي قدرت نقلبها نوريكم من التحت كيفاش حمارت ومن الفوق كيفاش. دوك تشوفوه كي يبرد هكذايا باش قدرت نحلو. ما تحلوش وهو سخون باسكو يولي يتقطع لكم. هاي اللي كان سييت نحلها تقطعت لي. هنا حليتها في الوسط هذه، درت غلطه. هنا وريت لكم الفخوماج اللي حبت تشري حاجه رخيصه واسمو ميكالي داير 15,000 وبلين فيه تقدروا ديروه للبوراك. هنا عمرت به هذا. هاوليك الخبز كيف فتحته في الكوتي كيفاش جا طري مقطن وبزاف بزاف خفيف. ما ملا بات لكم ما يعاودش يقسح، شغل ما يوليش تمتم ييبس. ما ييبسش تمتم باسكو هذيك الزبده ايفيكتيفمون تخليه طري. على بها نزيدوها باش يشد لكم اطول مده. كيما في رمضان ما نقدروش ناكلوا الخبز دائما، تقدروا ما تاكلوه هكاك تجوزوا به لاسو بالجواز يجي بزاف طري. هنا هاي ليك درت هذاك الفخوماج ميكالي، درت الطون ودرت هذيك لي فريت اللي طيبتها وزدت الهوت دوغ. هنا تقدروا لا فارس اللي حبيتو ديروها فيونداشي دجاج بولي اي حاجه عندكم، حتى تكتوكه يجي بزاف مليح وتقدروا ميم تاكلوه هكاك. فوالا لا ريزولطا فينال ديالي تاع الخبز تاعي. كسيت نشبحو كيما تاع برا. هاي ليك لي فريت ميم سي كي تبرد ما تعاودش تولي مول كيما كي نقلوها في المقله. انا تعجبني هكا بطاطا اوليو القليان وراهي حاجه صحيه. زيت زيتون ولا تقدروا هذيك الزيت ما تزيدوهاش ميم با. انا فريمون على البنه باسكو نحب ناكل حاجه بالزيت زيتون. وهنا هاي ليك تشبحوه بالمايونيز هريسه كيتشوب. تقدروا ما تزيدوا الموطارد اذا تحبوا لي غوفور. انا الموطارد نحبه طايب، ما عنديش جرأة ناكله هكاك في الخبز كيما يديروه برا. على بها واقع